السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله راح نبداو formation تاع Prezi، كيفاش نانستاليو Prezi، كيفاش نوتيليزيو Prezi، وشنو هو Prezi. العفسة الاولى اللي نبداو بها c'est نروحو نفتحو compte في Prezi. هاديك نجيو Prezi، connexion، s'inscrire. هنايا نخيرو basic، نجيو gratuit. هي في الحقيقة نسحقو ال compte باه ندخلو ال logiciel. Voilà، هي كي نديرو compte Prezi يعطينا la main نسانكرونيزيو les projets. تسمى عندنا deux méthodes: يا نخدمو في ال local وما juste نكونيكتيو انترنت، les projets اللي عندنا في ال local يوليو في ال serveur تاع Prezi، ولا نقدرو نبداو نكريو في Prezi ومن بعد نتيليشارجيوهم في ال compte تاعنا في ال local. دوكا كي نجيو ل Prezi عندنا deux méthodes: عندنا يا نوتيليزيو موديل واجد ولا نكريو موديل من zéro. هايليك هنا نبداو créer autre présentation، نبداو un modèle ولا نبداو صح. هنا نبداو créer un modèle. هنايا يعطينا des exemples des modèles لي اكزيستيو. Voilà، هنايا utiliser son modèle. دوكا هنايا نخيرو titre présentation test. هذه step الاولى، كرييو compte. Voilà، هادي دوك هذا Prezi نقدرو نخدمو هنايا، mais العفسة يعني مش مليحة هنا، ما يعطيناش بزاف fluidité par rapport نخدمو في ال local. نجيو دوكا في ال cas تاع ال local. دوكا نبداو l'étape deuxième، نانستاليو Prezi. دوك تلقاو لتحت في ال lien تاع Drive اللي فيه Prezi. Voilà، هادي Prezi Desktop بال crack. ندخلو نستاليو Prezi. Fermer، راح نكوبيو crack. Voilà، coller. صح، دوك هكا نضمنو Prezi باش ما يقولناش من بعد عطيوني ال lien وعطيوني ال clé. Voilà، هنايا ندخلو ال compte اللي خدمنا به، اللي انسكرينا به من قبل. يسانكرونيزي مع ال compte تاعنا. Voilà، هاهي، هذا في ال cloud، هذا في ال local. نبداو هنايا نفتحو هاديك، كريو projet جديد. هنايا يعطينا كيف كيف، يعطينا يا نخدمو من ال zéro يا نيتيليزيو موديل. هنا كاين les modèles الاخرين، هنا كاين more. هنا نيتيليزيو modèle parmi هادو اللي كاينين. Brainstorming with cubes. Voilà، هايليك الحاجة مليحة. ثاني هنا كاين auto save، تسمى واحد وتسوفكارديو. دوكا كي نجيو نبداو نخدمو هنايا في Prezi، نقدرو نخدمو نطون présenter. هنايا نشوفو juste بال clavier يبدا لنا. Voilà، من هنا هذا في الموديل هذا. Voilà، نجيو هذا في الموديل. بعد كي نجيو هنايا، voilà، هذه في mode présentation. حنا نخرجو mode présentation ونرجعو للموديل تاعنا. كي نجيو هنا الموديل تاعنا، روماركيو ثلاثة كاين. هذا راهم مكتوبين sous-titres، وعندنا هذا هاي corps de texte، texte، texte. دوكا كي نجيو نبغيو نزيدو bulle ولا une zone وين يصرى لنا فيها focalisation، وين يفوكاليزي لنا Prezi. نبداو هنا الاولى، هاي ال deuxième، troisième. انا حبيت نزيد يزوميلي هنا، يزوميلي هنايا قبل ما يروح لي لهيه. عندي plusieurs méthodes. Parmi les méthodes، نيديتيو في ال chemin. عندك هنا double clic، تكليكي على brainstorming ومن بعد تكليكي لي على ال texte. Voilà، terminé. دوك هنايا كمل شنو، mais دوك نجيو للترتيب تاعهم، نطلعوها هي ال deuxième وهذه هي ال troisième. Voilà، دوك هكا كيروح présenter، يروح لي لل titre ومن بعد يهبط لي ال texte قبل ما يروح لي لهنا. دوكا نجيو نبغيو كيفاش نزيدو هنايا zone de texte تاعنا، كيفاش نخدمو بها. Voilà، عندنا هنايا هاك insérer، insérer، insertion. نقدرو نديرو بزاف، عندنا بزاف les choix، يقبل même les vidéos، نقدرو نزيدو image. دوكا هنايا نجيو insérer، دوكا نخيرو قبل، نخيرو مثلا دوكا هنايا في ال main four، حبيت داخل main four ولا داخل describe. هنايا insérer photo، نقدر هايليك insérer photo. Voilà، هايليك photo. Toujours كيف كيف نقدر نلعب، نصغر، نكبر. دوكا même نقدر نفوكاليزي غير كي نزومي مور 5، نقدر نزومي directement على الفوتو. كيف كيف double clic هنايا. Voilà، هادي 12، 12 نطلعها مور 5 توليلي 6، terminé. كيف كيف نجي test، هايليك ال main describe، voilà، يزومي لي على الفوتو. دوكا ثان كاين ثاني possibilité ناجوتيو فيديو. هنايا تزوم dézoom ب la souris برك. نقدرو voilà كيف كيف اجوتيو هذه ال 13، طلعوها لل 7، terminé، 5، présenter، نبدالي. وهنايا يتلونسا الفيديو automatique. Voilà، هذا واش عندنا في Prezi. دوكا مثلا كيما رانا نشوفو هنايا، مثلا نقدرو كل boule ولا كل كادر نقدرو نديرو فيه مثلا chapitre. نجي مثلا دوكا هنا لل neuf، ندخل دوكا هنايا نقدر نزيد نزومي، ندير chapitre، sous-chapitre، sous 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 sous. نقدر نهبط كيفاش؟ cadre invisible، هاليك كادر هذا ندخلو هنايا، زومي. دوكا هنايا في الكادر نقدر مثلا نزيد flèche ولا نزيد texte ولا نزيد les symboles راهم عندي هنايا. انا حبيت ناجوتي، voilà، هاليك هنايا نخير titre، معليش، chapitre. هنا كيف كيف نخير عندي format، est-ce que c'est un titre، sous-titre ولا texte. كيف كيف هنا يعطيني la main، d'accord. هنايا chapitre، هنا sous-titre، test. دوكا même هنايا نقدرو نزيدو. دوكا هادي برك لازم نعاودو نطلعوها كيف كيف. وين كنا؟ في ال huit، لا لا، في ال neuf. ها عليك ال huit، neuf، 10، huit، neuf، 10. دوكا même في ال 10 نقدرو نزيدو. هنايا عندنا choix، عندنا cadre، crochet، cercle، rectangle. نزيدو كروشي باش تبان لنا. دوكا هاد الكادر نزيدو فيه، نسميوها double clic، test 1.1. كيف كيف هذا وكل راهم ديزومي، باش نتفاهمو عليك. هذه هي ال vision كبيرة، ومن بعد نجيو صغيرة هكا نقدر نزيد. Voilà، دوكا هنايا كيف كيف نقدر نزيد، mais عندي un nombre limité، certain nombre limité. Test 1.1.1. هنايا كيف كيف نزيد. هذه هي الأخر. Voilà، test 1.1. Voilà، ليك كيفاش تبان لي. Voilà، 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 هادو الكل نقدرو. عندنا كيف كيف، عندنا دوك هنا نقدرو نزيدو des flèches. Voilà، هايلي هنا نزيدو des flèches، نقدرو نبدل couleur، تقدر تبدل مونتاج، تقدر تبدل كلش. C'est globalement هذا هو Prezi. كي نجيو نبريزونتيو، voilà، هايلي. Voilà. دوكا نجيو l'étape الاخرى، c'est كيفاش نسوفغارديو ال projet تاعنا. عندك هنايا exporter، voilà، كيفاش نكسبورتيو ال projet تاعنا. نخرجو، قلنا عندنا auto save، منا يعطيها لنا exporter en PDF. نقدرو نخرجو en PDF، يعطينا كشغل des slides، mais حنايا ما نحوسوش على هادي، نحوسو على هادي. هنايا exporter pour présenter يعطينا la main كيف كيف Windows ولا Mac، ça dépend. Exporter، voilà، Prezi desktop، c'est bon، exporter. كي نجيو هنا، العفسه اللي مليحه ثان بزاف Prezi انو هنايا كي exporter يطلع لنا un fichier exécutable EXE. هذا ال fichier exécutable ما يعطيلكش la main تموديفي. Voilà، هاني présentation تاعنا. Voilà، mais كي نحبو نموديفيو هنايا نعاودو ندخلو ال Prezi local، نصيبو projet تاعنا، نقدرو اكسبورتيو Prezi تاعنا comme fichier Prezi باش نقدرو موديفيوه prochaine fois، ولا نقدرو نبارطاجيو Prezi projet تاعنا. Test. Voilà، ها اللي كيخرج هنايا projet test، في double clic يخرج لنا هنايا، تفتح Prezi. Voilà، هذه هي présentation تاع Prezi كيفاش نخدمو به. نوريكم exemple تاع Prezi. عندي شوية كبيرة présentation. Voilà، هاي les présentations، هذا parmi les projets تاع voilà، هذه هي. يعطيكم الصحة، merci beaucoup، ان شاء الله تكونوا استفدتوا.